السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إخواني الكرام، بعد ما اتكلمت عن الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى في سلسلة طويلة حوالي 7 حلقات اتكلمنا فيها عن جزء كبير جدا من حياة الشيخ رحمه الله تعالى، وأرجو أن تكون حلقات كانت موفقة، وإني من يستمع لهذه الحلقات ينتفع بها ويستفيد منها ويكون عنده فكرة جيدة وطيبة وحقيقية عن هذا الشيخ الجليل والإمام الكبير والعالم الرباني الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى. من بركات هذه الحلقات إن أنا قعدت مدة طويلة بشتغل على دراسة كتب الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى، وكذلك دراسة ما كتب عن الشيخ وتراجم العلماء الذين ترجموا للشيخ رحمه الله تعالى. الحقيقة أنني استفدت استفادة كبيرة جدا بالاطلاع الدقيق والعميق على كتب ومؤلفات الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى، لأن الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى عنده عمق كبير جدا في تحرير المعاني، معاني الإيمانية والمعاني القلبية والمعاني الأخلاقية والمعاني السلوكية. الشيخ رحمه الله تعالى عنده طريقة بديعة في الغوص على هذه المعاني الدقيقة ووضعها أمام عينك بصورة ممكن تجعلك في حالة من الاندهاش، إن كيف استطاع هذا الرجل إنه يصل إلى هذا المعنى ويصوغ بهذه الطريقة رحمه الله تعالى، وغفر الله له ونور الله قبره. الحقيقة الفوائد اللي موجودة في كتب الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى كثيرة للغاية، وعلشان نستوفي هذه الفوائد ده هيحتاج مننا سلسلة تانية تبقى عدة حلقات علشان نستفيد من هذه الفوائد أو علشان نذكر هذه الفوائد. الحقيقة في فائدة أنا عن نفسي استفدت منها جدا، وهي في نظري من أهم الفوائد التي رأيتها في كتب الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى، أو من أهمها. طبعا الكلام ده من وجهة نظري أنا، يعني حضرتك لو قرأت كتب الشيخ أكيد طبعا سيفتح ليك من أبواب الفهم ما لا يفتح لي، وكذلك كل إنسان فينا إذا قرأ كتب الشيخ عبد القادر الجيلاني أو حتى قرأ أي كتاب أو حتى قرأ المصحف الشريف أو أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقع في قلبه بعض المعاني التي ربما لا تقع في قلب باقي الناس، فربنا سبحانه وتعالى بيفتح لكل إنسان من خزائن رحمته ومن خزائن فضله وعلمه. المهم أهم فائدة اطلعت عليها في كتب الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى هي فائدة عميقة للغاية، وهذه الفائدة الشيخ رحمه الله تعالى ذكرها في مواضع كثيرة من كتبه، يعني هو ركز عليها في عدد كبير من المواضع، ومن ضمن هذه المواضع المقالة 8 من كتاب فتوح الغيب. في أول المقالة الشيخ رحمه الله تعالى يقول هذه الكلمات النيرات. قال رحمه الله تعالى: إذا كنت في حالة لا تختر غيرها أعلى منها ولا أدنى، فإذا كنت على باب الملك لا تختر الدخول إلى الدار حتى تدخل إليها جبرا لا اختيارا، وأعني بالجبر أمرا عنيفا متأكدا متكررا، ولا تكتفي بمجرد إذن بمجرد الدخول. هذا الكلام الرائق جدا للشيخ رحمه الله تعالى هو بيّن معناه في مواضع كثيرة من كتبه رحمه الله تعالى. الكلام ده معناه إيه؟ معناه إن ربنا سبحانه وتعالى إذا أقام العبد في باب من أبواب العمل ينبغي عليه أن يقبل هذه الخدمة وألا يتطلع لا إلى أعلى منها ولا إلى أقل منها، لأن الإنسان في الأخير هو عبد لله عز وجل، والعبد ليس له اختيار. يعني العبد المملوك هل يستطيع أنه هو يختار العمل اللي هو هيعمله، ولا سيده هو اللي بيكلفه يقول له اعمل ده فخلاص هو بيقول سمعنا وأطعنا؟ خلينا ناخد مثال أقرب شوية، وهو الجندي اللي في الجيش. لو القائد بتاعه قال له تقف في الخدمة في المكان ده، يقدر هو يقول له لا أنا مش عايز أقف هنا، أنا عايز أقف في حتة تانية، أو أنا مش عايز أعمل الشغلانة دي، أنا عايز أعمل شغلانة تانية؟ لا يستطيع. ليه؟ لأنه لا يملك من أمر نفسه شيء. كذلك العبد المملوك لا يملك من أمر نفسه شيء، كذلك العبد في علاقته مع الله عز وجل. وكلنا عباد الله، مهما طلعت أو نزلت أنت في الآخر عبد، مجرد عبد لله عز وجل، لا تملك من أمر نفسك شيء. فرب العالمين تبارك وتعالى إذا أقام العبد في باب من أبواب العمل ينبغي على العبد أن يقبل هذا العمل وألا
تتطلع نفسه إلى عمل آخر لا فوقه ولا دونه، خلاص يقبل هذا العمل ويرضى به ويرضى بما أقامه الله عز وجل فيه من العمل. خلينا نضرب أمثلة علشان نوضح الموضوع. نفترض ان انت دلوقتي يسر الله عز وجل لك انك يكون لك درس في مسجد صغير عندكم في القرية اللي انت عايش فيها، والدرس ده بيحضروا 5 6 10 من الناس. الله عز وجل أقامك في هذا العمل، ينبغي على العبد ان هو يرضى بهذا العمل ويقبل هذا العمل ويخلص في هذا العمل ويتقن هذا العمل ويتحرى تجويد هذا العمل ويتحرى الإخلاص في ان هو يفعله على أتقن وجه، ولا يطمع قلبه لا في أعلى من ذلك ولا في أدنى من ذلك. يعني ما يبقاش في نفسه ان هو عايز يبقى إمام المسجد الكبير بتاع المدينة اللي هو ساكن فيها اللي بيحضروا ألوف الناس، لا، يقبل ما أقامه الله عز وجل فيه. أقامك الله عز وجل في تعليم الصبيان، عندك كام ولد بتحفظهم القرآن، اقبل هذا العمل وارضى به ولا تتطلع إلى ما دونه ولا إلى ما أعلى منه، خلاص هو ده العمل اللي ربنا أقامك فيه. فأنت تعمل إيه؟ سمعنا وأطعنا، خلاص أنا قابل هذا العمل وراضي ولا أمد عيني إلى غيره. ما احلمش إن أنا أبقى حد مشهور جدا وبيحضر لي ألوف الناس، أو أبقى حد مشهور جدا وبيتوافد علي الناس من أنحاء العالم، لا، ما احلمش بده ولا يقع في قلبي ده ولا يقع في خاطري ده. خلاص أخلص العمل لله وأتجرد لله وأتبرأ من حظ نفسي، أجاهد نفسي حتى لا يكون لي حظ في هذا العمل. لك شرف الخدمة، إنما أنت عبد مأمور. وبعدين الشيخ بيقول إيه؟ إن لما يفتح ليك باب أعلى من الباب اللي أنت فيه لا تبادر ولا تسارع، لا، لما يجوا يقولوا لك عايزينك تخطب في المسجد الكبير بتاع المدينة وانت بتخطب في مسجد صغير بيحضروا 20 30 واحد، لا تبادر لذلك ولا تسرع، لا، ليه؟ لكسر حظ النفس، لكسر حظ النفس. ده مش معناه ترك السعي للدعوة إلى الله عز وجل، لا، النبي عليه الصلاة والسلام كان يسعى للدعوة وكان يذهب إلى الطائف وكان يذهب إلى المدينة المنورة، وكان عليه الصلاة والسلام يبعث الرسل بالرسائل إلى الملوك. يعني هذا السعي في الدعوة إلى الله عز وجل. ولكن فرق بين السعي إلى الدعوة إلى الله عز وجل وبين تمني إنك تكون معظم في الناس. خلي بالك إن ده فرق مهم جدا، إن في فرق بين إن أنت عندك همة للدعوة إلى الله عز وجل فبتطوف الدنيا داع إلى الله عز وجل، فهذا باب الله عز وجل أقامك فيه وباب ربنا سبحانه وتعالى فتحه لك. إذا كان عندك القدرة على أن تطوف الدنيا داع إلى الله عز وجل فافعل، لا تتوقف أبدا، ولكن لا تتمنى أن تكون معظما في الناس. هي دي النقطة المهمة بقى. لا تتمنى أن تكون فوق رؤوس الناس، لا تتمنى أن تكون مشهورا في الناس، لا تتمنى أن يعرفك الناس، ولكن اقبل المقام الذي أقامك الله عز وجل فيه. وده لقينا التطبيق العملي ليه في حياة الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى نفسه. الشيخ رحمه الله تعالى استمر لحد ما وصل سن 51 سنة لم يعقد مجلسا لتعليم الناس ولا جلس لوعظ الناس، فضل لحد ما بقى سنه 51 سنة راضي بأنه هو طالب علم، حتى حمل حملا على أن يعقد مجالس لوعظ الناس. وخلي بالك شوف العجيب إن الشيخ فضل مستمر على المجالس اللي عقدت ليه في أول مرة في حياته، كانت صبيحة يوم الجمعة وصبيحة يوم الأحد وعشي يوم الثلاثاء. أول مرة في حياته يجلس لوعظ الناس عقدوا ليه في مدرسة باب الأزاج ال3 مجالس دول. فضل الشيخ مداوم عليهم حتى مات، 40 سنة لم يغير أوقاتها. وفضل الشيخ في مدرسة باب الأزاج بعدما تولى رياستها سنة 528. لما الشيخ تولى رئاسة هذه المدرسة فضل فيها، ما خرجش منها، يعني لم يتطلع إلى مدرسة أكبر منها، كانت مدرسة صغيرة في بغداد. خلي بالك الشيخ لم ينتقل منها إلى غيرها. ولكن شوف تهيئ الله عز وجل للأمور كيف صار، إن بدأ المدرسة بتاعته لما ازدحمت بالطلاب وازدحمت بالناس، بدأ الكبراء والأغنياء يشتروا البيوت اللي حوالين المدرسة يهدوها ويوسعوا بيها المدرسة. يعني الشيخ نفسه لم يخرج منها، لا،
ربنا تبارك وتعالى هيأ له في المكان اللي هو قبل الخدمة فيه ورضي بالخدمة فيه، هيأ له ان المدرسة دي بعد ما كانت مدرسة صغيرة جدا تبقى من اكبر المدارس في بغداد. وارجو من الله عز وجل ان يكون هذا المعنى واضح لحضراتكم لما فيه من فائدة كبيرة جدا ينتفع بها الانسان اذا فهمها وعقلها وعمل بها، ينتفع بها في حياته غاية النفع. اسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يستعملنا وألا يستبدلنا، وأن ينفع بنا حيثما كنا، وأن يفتح لنا من أبواب رحمته. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجمعنا بكم دائما وأبدا على ما يحب ويرضى. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.